مشروع خادم الحرمين الشريفين للترجمة الفورية، وأنا أقوم حاليا بعملية متابعة ترجمة معاني القرآن الكريم، وتهدف هذه العملية طبعا إلى ضمان أفضل وأجود مادة مسموعة تقدم للمستمعين الفرنكوفونيين. عضو في فريق اللغة الأردية لترجمة خطب الحرمين الشريفين. كذلك نقوم بترجمة معاني الآيات التي تتم تلاوتها في التراويح. واحد منا يؤدي الترجمة، وبقية الفريق تقوم بمراجعتها وتدقيقها وتقييمها من حيث الفن والأداء والشرح لمعاني الآيات. هذه غرفة التحكم يتم من خلالها بث مباشر لترجمة معاني القرآن في رمضان الكريم للمسجد الحرام، مكونة من أجهزة بث وأساسات لمراقبة أداء وجودة الأصوات.